عمري ما دقت ولا جربت الايس تي قبل كده، فانا قررت النهارده ان انا اجربه. بس انا بقى النهارده هعمله على طريقتي لان انا ما عنديش ايس تي جاهز. كل اللي عندي 2 باكت بتوع احمد تي بالنكهات كده، واحد بالفانيليا والتاني بالتفاح. انا هشغل الكاتل كده وهبتدي ان انا اعمله على الطريقه بتاعتي زي ما بقول لكم، وادوقه كده معاكم واقول لكم هل هيعجبني ولا لا. بس محتاره مش عارفه اختار انهي، اجرب اللي بالتفاح ولا بالفانيليا؟ تفتكروا انهي هيبقى احلى؟ انا بقول اجرب المره دي اللي بالتفاح، لو عجبني المره الجايه نبقى نجرب مع بعض اللي بالفانيليا. فهفتح بقى كده اللي بالتفاح. وكمان عندي المج بتاع احمد تي، كنت واخداه هديه كده مع علبه شاي احمد تي اللي هي الباكيتات دي. حطيت سكر وهحط كده الباكيت اللي هو بالتفاح ده، وهحط عليهم شويه ميه سخنه بس مش كتير، وهبتدي ان انا اسيبه على جنب كده يبرد شويه. وبعد بقى لما يبرد شويه هبتدي ان انا ازود عليه شويه ميه ساقعه وتلج كتير، واقلبهم كده كلهم مع بعض. وبعد كده ابتدي ان انا ادوقه معاكم واقول لكم بقى رايي فيه. دلوقتي بقى هحط التلج، هحط 4 مكعبات كده، وبعد كده ازود برده بشويه ميه ساقعه واقلب كله مع بعض. تفتكروا كده هيطلع حلو ولا اي كلام؟ هحط بقى الميه الساقعه. طبعا انا سبته برد شويه في الاول، وبرده مش حامله المج للاخر عشان ما يبقاش خفيف قوي وطعمه يضيع. هقلب بقى كده كله مع بعض وادوق واقول لكم رايي حالا. بجد لو طلع حلو فهيبقى اختراع فعلا. بسم الله. حاسه ماسخ شويه، كان محتاج سكر اكتر. لا، مش عاجبني. طعم الشاي باين اكتر من طعم التفاح بكتير قوي. ففكرة ان انا ابقى بشرب شاي ساقع يعني كأني كنت عاملاه بارد وهشربه وهو بارد غصب عني، هي دي الفكرة اللي واصلالي. فبصراحة مش احسن حاجة. لا، مش هكررها تاني ولا عمري هجربه تاني. قولولي بقى انتوا رأيكم في الكومنتات، هل جربتوا الايس تي قبل كده ولا لا؟ وعندكم طريقة حلوة تعملوا بيها الايس تي ولا لا؟ او اي نوع كويس جربتوه قبل كده؟ اكتبولي كل ده في الكومنتات.